سلام، اليوم événement Cards Day، معكم فاروق عرفاوي تابع TGTV. معنا ثلاثة الاولانيين من compétition تاع Yu-Gi-Oh. شكون جا الاول؟ انا هو الاول. شكون الثاني؟ وانت الثالث. OK، كان تنجموا تعرفونا برواحكم بالواحد بالواحد معنا. ايوب عكاري، 20 سنه، عندي 13 سنة نلعب Yu-Gi-Oh. تعرفت على Yu-Gi-Oh real life من 2012، نتلموا كل جمعه نلعبوا كل، وجات الفرصة هذيا معناتها événement خاص les jeux الكل اللي بال cartes، قلت علاش ليه ما نلعبش، ما نشاركش في tournoi Yu-Gi-Oh real life. نصر الدين هميسي، 23، وكيف معناها عرفني هو بال communauté، وليت نلعب معاهم، عندي عامين توا. احمد جبري، 19 سنه، عندي عامين نلعب، juste حبيت نبدل الجو هكا. باهي، كيف حسيتهم les moments معناها وسط الاطراح؟ est-ce que فما اطراح معناها صعاب وسهلين فما؟ oui، على الاخر. نفسر لك، فسر. هو فما تلاعب راهو من الاخر، فهمتني؟ هذا يا خويا سي جا الثاني، خويا جاه pairing تحفون على الاخر، فهمتني؟ جاو ال facile الكل، واحنا الكساح هكا شوية قعدنا مع بعض، اما انا واحد من الناس بركة راهو easy، الاخر يلعب Death Magicians. اي باهي، انا خوات البلاد، خوات البلاد. اه بلادي ليه. و est-ce que هذايا اول compétition معناها تشاركوا فيها ولا؟ لا، احنا البارح كنا déjà في tournoi واحد اخر، جيت top 5. ال communauté تاعنا تعمل compétition معناها مرة في الشهر، مرة في الشهرين، juste وقت الناس الكل متفاضيه. انت صحيح. ونظموا prix معناها من برا، بوكسوات، حكايات تبع des produits تبع Yu-Gi-Oh معناها. فهمت. ان شاء الله نحاولوا معناها بالطبيعة ديما نحاولوا نطوروا في ال communauté ونقدوا الامور. عندنا نحن chaque samedi في ال maison jeunes اريانا عندنا معناتها communauté باهيه، و déjà انا حبيت معناتها ال tournoi هذا يزيد يراو عباد معناتها يلعبوش في يراو اللي فما real life وكل، ويحاولوا هكا يشوفوا ولا يجيو يشوفونا معناتها في ال maison jeunes، يتفرجوا علينا وكل، لعل عباد اخرين تولي تلعب معناتها. ومرحبا بهم معناها، الناس الكل اللي حاب يجي مرحبا به، نوريوه، نساعدوه، معناها كل شيء step by step. يعطيكم الصحة الأولاد، وإن شاء الله ديما أحسن، من حاجة إلى حاجة ما أحسن. هاي بسلامة.